السلام عليكم خوتي وحبابي، تحياتي لكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غنهضروا فيه على هاد الناس. مالكم قصدكم الجهل، مالكم قصدكم la diarrhée، وقصدكم la diarrhée ديال المعقول. اخوتي ما تنساوش داك ال like، الله يعطيكم الربح. مالكم حيت ما شفتوش محمد دخل مرتو لقسم الولادة يبينها ويبين داكشي ويبين الميزان الوزن ديال ال bébé ديالو، ويبين شحال وزن، ويبين شحال حط شحال، ويبين الزحمة، ويبين قصدكم la diarrhée على هاد الشيء. حيت جبلي حر، حيت جبلي حر. تحية للجبال الاحرار، تحية للجبليات الحرات اللي كنلقاهم في التعاليق. شحال من وحده كتقول لي اختي انا جبلية، وتحية ليهم كبيرة. وما راضيينش على الوضع ديال صعصع، وما راضيينش على التصرفات ديالو، على الخدايم ديالو، ما راضيينش عليهم. كي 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 كيموتوا يعني بالغيره على جبال الاحرار. جبال الاحرار كيغيروا وكيموتوا بالغيره، وتحية ليهم كبيرة. حيت ما شفتوا محمد خرج مرته بطريقة عادية، وبنته خرجهم بطريقة عادية وسالمه غانمه، دا مرته للدار ديالو. مالكم؟ ها اللي كاتب في العنوان فين راها الرفيسه ديال النفيسة، ها اللي واش الرفيسه غتلاقى لها للسبيطار؟ واش الرفيسه غتشوفوها داها محمد دا لها الطبسيل للسبيطار ولا قصعه؟ مالكم جاهلين؟ حيت بالسيف غتجهلوا، حيت شفتوا التقاليد العريقه الحقيقية، حيت شفتوا واحد الحاجة اللي غابره على الانظار ديالنا، ما بقيناش كنشوفوها، خصوصا مع صعصع. ما بقيناش كنشوفوا شي حاجة سميتها التقاليد الاصيلة ديال الجبال الاحرار، ما بقيناش كنشوفوها. جاي يدير السبوع، دار داكشي ديال الهبال. محمد ما جاش يبان على الفقراء، محمد ما جاش يبان باللي راه عنده الفلوس وعنده يكري القاعات وعنده عنده عنده. ما خرجش يبان على الفقراء، ما خرجش يبان على الاخوان ديالنا اللي راهم كياكلوا الدق، ما خرجش يعني يتباهى على عباد الله. خرج بطريقة سالمه غانمه وبطريقة عادية حره، كيبين داكشي على حقه وطريقه. غادي نقول لمحمد والراضيه مبروك عليكم، الف مبروك. tendance المغربي المرتبة الاولى، الف مبروك. يعني طلعتوها بحاجة طبيعية، بحاجة عادية، بحاجة مفيدة، بحاجة يعني مرزنه. تبارك الله، بسم الله ما شاء الله. كنقول لكم تربى بنتكم في عزكم ان شاء الله. شكرا للناس اللي كتبوا لي التعاليق على وديت البنات، اللي ما عنده البنات ما عارف حد فين مات. شكرا للناس اللي كتبوا لي هاد الكلمات، شكرا لكم جزيل الشكر. الصعصع راه ما بغاتش تسرط ليه، شاف الفرحة شاف الفرحة كي دايرة، شاف عارف لمن كيقولوا الناس الفرحة، ماشي هاي لا. شاف يعني السيد شداتو كيما قلت لكم، شداتو la diarrhée، ما بغاتش تطلقو. والناس ما كيعرفوا حتى يهضروا، والناس ما كيعرفوش هاد صعصع وتريكتو، ما كيعرفوش حتى يهضروا. والسيدة شفتها حط واحد story ولا ما عرفت فيديو ولا شنو داكشي، طلع ليا على غفلة، حليتو لقيتها كتقول يعني حاطه الفيروسات نتاع ولادي باش يطيبوا، يعني البيبرونات. ما عارفاش السيدة تنطق تقول البيبرونات، يعني الرضاعات بهذا المفهوم. قالت لكم الفيروسات، والفيروس هو انت، والفيروس ما كاينش فيروس قدكم نتوما، وما كاينش فيروس اللي مطلوق قدكم نتوما. وبنادم كيقول لك انا مؤثر، والناس مؤثرين وما عارفينش يهضروا مع المتابع ديالهم، وما عارفينش حاجة بسيطة، ما عارفينش ينطقوها لا بالشلحه ولا بالعربية ولا بالجبليه ولا ما عرفتش، ومازال كيزيدوا يهضروا. محمد دار شي حاجة مزيانه راه كيتعاند، راضية دارت شي حاجة مزيانه راه كتعاند، راها كتنقل، دارت شي حاجة بسيطة راه ما طمعش في لالاها. يعني ضروري خصهم يعطيو لها للراس، وراه راضية غتبقى واقفة على رجليها. موتوا بالسم ديالكم وموتوا بغيضكم، وغتبقى وخرجوا بتقاليد ديالهم عادية وبسيطة، ما كاين لا نقيل ولا سطا حمص ولا ديك هايلالا ولا ديك الجمعة ديال الجقله ولا داك هايلالا ديال والو. والعناوين الكاذبة، كتكتب العنوان كيكتبوا عنوان قدو وقد الكلام. ما كاينش داك الزواق وداك العناوين الكاذبه. وتعياو ما تحكوا، راه ما تلقيتو ما تحكوا، راه واقفين على رجليهم باذن الله تعالى. مالكم جاعرين؟ طلق الكلاب النباحه، طلق القنوات المنتقمه، كلشي كيهضر، كلها كيلغي بالغاه، ما غتديو حتى شي حاجه. راه الهضرة طلق لكم كيما قلت لكم، داروا شي حاجة اللي طالعه راه كتعاند، ما داروا والو ما تطمعش في لالاها. هذا الشيء اللي هذا هو المحتوى ديالكم، ولكن والله لا طمعتوا فيهم، والله لا درتوا بحالهم. يا ريت كان غير ديروا غير بحال الوسخ ديالهم، حاشاكم، داك الوسخ اللي كيغسلوا من يديهم ورجليهم، راه ما تطمعوش فيه. وعاد طمعوا في محمد الراضي، راه ما غتطمعوش فيهم. هما ما كيبينولناش البروتوكول ديال الكذوب، ما كيعطيوناش، كيعطيونا شي حاجة اللي الطاقة ايجابيه، كيعطيونا شي حاجة اللي مرزنا ومهدنا وما شاء الله. بغيت غير نعرف مالكم جهلتو. خوتي وحبابي، تحياتي لكم وشكرا لكم، وكنشكر خوتنا الجزائريين، كنشكر الجالية ديالنا فين ما كانوا. هاد الفيديو والله الا كنسجلو كاع هاد الايامات، غير سمحوا لي، يعني كنسجل يعني ما مركزاش مزيان، مديرونجيه، سمحوا لي بزاف وقبلوا عليا. نتلاقاو في فيديو اخر. ما تنساوناش من الدعوات ديالكم، ما تنساوش الدعوات ديالكم كذلك مع الرضية ومع وليداتها ومع محمد ومع بلال. الله يسلكهم على خير يا ربي من هاد التهمة اللي تنزلت عليهم، الله يسلكهم على خير، الله يحفظهم يا ربي، والله يحفظ جميع المسلمين. واللي كينزل الباطل على خوه المسلم الله ياخذ فيه الحق، وحسبنا الله ونعم الوكيل في كل ظالم يا ربي. وكنعاود نشكركم جزيل الشكر، واخا نعيا نشكر فيكم ما عمري ما غنوفي لكم حقكم. نتلاقاو في فيديو اخر باذن الله تعالى، والسلام عليكم.